يا هلا ومرحبا بكل النساء الجميلات اللي يتابعون اليوم برنامج الجمال أسرار. في حلقتنا لليوم ويانا أسرار جديدة وجميلة بنتعرف عليها ويا بعض علشان تزيد الجمال. يلا وياي للسر الأول. مشكلة السواد تحت العين أو الهالات السوداء تحت العين يعاني منها العديد من الرجال والنساء. اليوم بنتحدث أكثر عن هذا الموضوع علشان نتعرف على الأسباب وأيضا طرق العلاج. يا هلا ومرحب فيك دكتور هيكسر كروز، أخصائي جراحة التجميل والترميم من مركز First Medi. هلا ومرحب فيك. Hi. دكتور، خبرنا عن مشكلة السواد تحت العين واللي يعاني منها العديد من الرجال والنساء، شو أسبابها؟ The causes of dark circles around the eyes are many. The most important one and the most and the first one is inheritance. Some people inherit the condition. The skin usually it's thinner and the redness of the muscle below shows through the skin, and that's why it's dark. Second, the melanin deposition in the eye, just because it's inherited, may be higher. Then as the patient ages, the dark circles become worse by the sagginess of the skin, the eyelid bags that form in the early 40s, and then the shadow effect of the eyelid bag combined with the sagging of the skin creates and accentuates the dark circles. إنزين دكتور، شو أفضل التقنيات المستخدمة في علاج الهالات السوداء تحت العين عند الرجال والنساء؟ The treatments vary. The simplest treatment could be just eye creams. The second level of treatment would be fillers, which is what we're going to be doing with the patient, which is essentially masquerading or camouflaging the groove that forms between the eyelid skin and the cheek skin to minimize the shadows. For a more permanent solution, sometimes we have to do what is called a blepharoplasty or an eyelid operation to actually remove the bulging fat in order to have a permanent long-term result. دكتور، خبرنا عن حالة أحمد اللي ويانا اليوم، هو أيضا حالة وأيضا هو دكتور. خبرنا عن حالته، المشاكل اللي في وجهها وأيضا تحت العين وشو علاجها. Ahmad has some concerns. His concern is that the eyelid dark circles are increasing, that when he smiles, he has wrinkling, and he's in his late 30s, early 40s, so he's starting to have the first early changes of aging. We want to do something that will not affect his masculinity, that will be totally normal, that will have minimum amount of effort in terms of his vacation time and work capacity. So we don't want to do something like a chemical peel or something that will create for him to need makeup in his eyes in order to be socially acceptable. So in order to decrease the amount of wrinklings, I have chosen to use Botox, which is safe, predictable, and quick. In order to improve the eyelid bags and the shadowing, I'm going to flatten the area using fillers. Again, something that is quick, safe, predictable, and will not affect on his lifestyle or his work responsibilities. دكتور، هل هذا العلاج للرجال والنساء ولا فقط للرجال؟ In general terms, the procedures themselves are the same. The execution of the procedure is different. The dosage of the procedures is different. We, in a man, should not try to erase all the wrinkles. We have to allow for character to come through. He's not supposed to look like a doll. He's supposed to look like a man. So we soften the features, but we don't erase them. That requires change in technique, change in dosage, and change in outlook. مشاهدينا، الحين بننتقل ويا بعض أنا والدكتور هكسر للدكتور أحمد المريض اللي ويانا اليوم، نشوف كيف طريقة علاج الهالات السوداء تحت العين وأيضا الأنف. لحظات ونكون وياكم. مريضنا اليوم دكتور أحمد، يا هلا ومرحبا فيك. أهلا وسهلا فيك. خبرنا أكثر شو مشكلتك اللي حابب تعالجها؟ الحقيقة اللي المشكلة اللي زعجتني هي موضوع الهالات السوداء حول العينين وبعض التجاعيد اللي عم تكون على أطراف العينين. من خلال طبيعة شغلنا في عمل كثير على الكمبيوتر، في أحيانا سهر، فهذا الشيء كله خلى في زيادة بالهالات السوداء حول العينين. هالشيء زعجني انه دائما الناس بتعطيني اكبر من عمري، فدائما كان في سؤال انه قديش عمرك كذا، فلا انه مبين اكبر. اليوم ويانا دكتور هكسر اكيد بيعالجك ان شاء الله، دكتور ويا دكتور بيعالجك ان شاء الله، وان شاء الله تعيبك النتيجة. لكن دكتور هكسر، خبرنا الحين عن مشكلة السواد تحت العين. هل التقنية اللي اخترتها لليوم افضل تقنية عشان حاله احمد؟ Well, Ahmad, as we see, he has a complication and a findings of dark circles around the eyes, early bags in the lower eyes, and when he smiles, go ahead and smile, wrinkles, which are called the laugh lines. The treatment for today will be to try to minimize the laugh lines with Botox. Then we try to camouflage the eyelid bags with some filler. دكتور هكسر، ايضا دكتور احمد، بخليكم دكاترة ويا بعض علشان تعالج دكتور احمد، وان شاء الله بالتوفيق، وبرد لكم عقب العلاج. اشكرك. يلا موفق دكتور احمد. The first stage that I'm going to be doing now is to apply the local anesthesia. Essentially, it will be around the eyes and in the base of the nose, and then we'll wait about 10-15 minutes before we actually do the procedure, okay? I want you to do something for me now. I want you to smile strongly. Again. And I put 0.1 on the first wrinkle. Put 0.5 on the second wrinkle. And essentially what I'm doing now is kind of accentuating that junction to help myself in terms of guiding the needle underneath the skin in these areas. Now we're going to go for the second part. This is the rehearsal of what it's called a non-surgical rhinoplasty. What we're doing is doing a practice run, or so to say, in which we're using normal saline, which is reabsorbed, to correct this depression that he has in the nose. If he likes it, then in a couple of days, then we'll just put the filler that will be the end result. The idea here at First Med is to have patients with absolute confidence that they will be satisfied. So essentially what I'll do is to mark where the depression starts and where the depression will end. All the steps that I'm going to be doing now are the steps that we do for the permanent treatment, which would be the filler. This is just a rehearsal so that he will know what it will feel like, and we will know how it looks like. We have the same volume of saline as filler, and then we can rehearse. That will give us an idea of the amount of filler that will be needed and the end result of what we conceivably would be able to get with the intervention. That way, the First Med patients will have more certainty that they will be satisfied with the results and there will be no surprises. دكتور أحمد، مريضنا اليوم أنا أحس من الحين نتيجة ما شاء الله، تحت العين السواد أخف، وأيضا الأنف مرسوم رسم ما شاء الله. تمام. خبرنا أنت عن النتيجة، شو إحساسك الحين؟ الحقيقة أنا أول شيء كنت متخوف من موضوع إنه وجود ألم أثناء إجراء ال procedure، ولكن بالفعل كنت كثير مرتاح، ما كان في أي ألم. الحمد لله. كان الدكتور كروز ما شاء الله ممتاز بإجراء ال procedure. دكتور هكسر، خبرنا عن تعليماتك عقب الفيلر اللي سويته حق دكتور أحمد. Okay, basically the instructions are don't bend down, don't fall asleep for the next 12 hours. The Botox result will take about a week for it to be totally evident. The filler will have a little bit of swelling in the next 24, 48 hours. The final result will be in about 3 or 4 days. And then once you decide upon the outcome of the nose, we will repeat the filler process for the dorsum of the nose. The only thing that you could avoid during the postoperative period would be do not go to a sauna, because the heat of the sauna will melt the filler in a faster way. تمام. Apart from that, everything would be fine. إن شاء الله. دكتور هيكسر كروز، أشكرك، وأيضا أشكر مركز فيرست ميد على استضافة فريق برنامج الجمال أسرار، وأيضا أشكرك دكتور أحمد على ثقتك فينا، وأيضا بدكتور هيكسر. شكرا لك. شكرا. مشاهدينا، الحين بننتقل لفاصل، عقبها بننتقل ويا بعض لسر جميل. خلكم ويانا عقب الفاصل. يا هلا ومرحب فيكم من جديد مشاهدينا. الحين بنروح للسر الثاني اللي ويانا لليوم، وهو الشعر والصالون، واللي كل النساء يحبون هذا المكان. اليوم بنغمج شوي لون الشعر وبنسوي شوي خصل فاتحة علشان لها أثر وايد جميل في طلة المرأة. يلا وياي للسر الثاني نتعرف عليه ويا بعض. يا هلا مرحب فيكم مشاهدينا من جديد. اليوم موجودين في هاش صالون. يا هلا مرحب فيك كريم كسار، مصفف شعر في هاش صالون. اهلا وسهلا فيك بهاش صالون مرة ثانية، وشرفتونا. اشكرك. ارحب ايضا فيك رنا حبيبتي. مشاهدينا اكيد اليوم بنسوي تغيير للون الشعر، لكن خبرنا شوي عنه اكثر كريم. اليوم عندنا اللون او الشعر sorry بالاحرى، في كذا لون، وفي اكيد قبل يعني اذا انت شايفه هون في يعني كذا لون بلش من الروس لتحت، والشعر كثير تعبانة، يعني حساسة معنا. اليوم بدنا نشتغل فيها بتكنيك شوي جديد، طريقه انه نغمق الشعر بنفس الوقت الست او الصبية ما بتشوف انه كثير غمق. تمام، انه حيكون في عن طريق الخصل تقصد؟ تقريبا يعني انت already اذا شايف الفاتح انه هون حاستفيد منهم، اخذهم اول شيء، برجع بصبغ بانس ال foil، okay، وبعدين بنفك الخصل. يعني هذا اللون اللي عندي اياه يلي اللي هو هيك حاستفيد منه. نعم، عرفتي؟ يعني دوما بنستفيد من الشعر، حتى انه محروقة مش محروقة بضل بناخذ منها اشياء. كريم وياك امين اخوك، ايوه، تتناقشون بلون شعر رنا، اذا okay. رنا ما حبته، هل من الممكن أن تتناقش وياكم أن تغيير هذا اللون، أو أن رأيك في النهاية ورأي أمين هو اللي تختارونه؟ بتكونوا واثقين فيه أكثر؟ نحن دوما بس نفوت على هيك شيء بيكون عندنا شغلة، الزبونة حتقتنع من رأيي لأنه حنكون different يعني بالآراء. okay، وبناخذ الوسط. بس أنا قلت يعني من الأساس على حالة رنا إنه بدنا ناخذ خصل، okay، ونصبغ، هو ما حب الموضوع. okay، قال لي بصير بدنا نقصر لها شعرها. تمام، اتفقنا انه ناخذ خصل ونصبغ ونقصر لها شعرها. حبيت الفكرة. رنا وايضا كريم موفقين، وان شاء الله يظهر لون جميل وايد ونستعرضه في برنامج الجمال اسرار. بخليكم لين ما تنتهون ان شاء الله كل هذه العملية. موفقين. شكرا. يلا. كريم اللون روعة، أنا وايد حبيته. أيضا رنا جميلة وزادت جمال الحين ما شاء الله. خبرنا كريم، ليش أول شيء سحبت لون الخصل عقبها صبغت؟ حلو، سؤال حلو كثير. نحن شو عملنا أول شيء على لون شعره كيف ما كان، أخذنا الخصل ب chemicals كثير قليل. ليه؟ كرمال الشعر already بتكون ما عليها شيء، يعني لها زمان صابغه يردي الصبغه. okay، so بناخذ الخصل بنصبغ، لان اذا صبغنا واخذنا الخصل اكثرية العالم هيك بيعملوا، بتصير في صبغة على الشعرة وبدك ترجعي تفتحيها بتتعب كثير. هيك نحن استفدنا من لون شعرها يلي اللي كان technicolor بالخصل، بس رجعنا شفتي صبغنا شوي، عملية شوي صحيح. بتكون صعبة او مش كل العالم بيقدر يتقبلها، انه صار فيها عجقه يعني. نعم. بس هي السليمة. okay، والخصل مثل ما انت شفتي لوناهم على الشامبو لما خلصنا، عملنا نعم. toner او بيقولوا له rinçage، شيء هيدا لتلوين الخصل. صحيح. كل الشكر لك كريم كسار من صالون هاش في إمارة دبي. اهلا وسهلا فيك مروه، واهلا وسهلا بفريق العمل اللي معك اليوم. يعني تعودنا عليك، يعني صرت كذا مرة جايين لعنا، يعني عرفتي، يعني شرفتونا. أشكرك. وباسمي وباسم كل فروع هاش بنتشكركم على جايتكم وعم بتواكبونا بالجديد. أشكرك. وأيضا أشكرت رنا. أغلبية النساء اليوم يتوجهون نحو ال look الطبيعي وأيضاً البسيط. اليوم بنتعرف ويا بعض عن كيفية استخدام الفير بالطريقة الصحيحة بفقرة اصنعيها بنفسك ويا كريم كسار. خلكم ويانا. اليوم بدي أعلمكم كيف نعمل فير طبيعي لحالنا بالبيت. هي كتير easy، واللي عنده خبرة بتكون كتير easy عليه. مبدئياً هلا معنا الشعر هيك، بس كست بالبيت بتكوني اكيد محممه شعرك مي، بنشفه على الاخر، بنعمل غره ضربه سشوار، نرجع بنلقط الشعر بهالطريقة، بناخده كله هيك على طول الراس بهالطريقة هيك. نجيب الفير، بفضل الفير يكون له ارقام بيحمى وبيبرد لحاله، ما يكون انه بيحمى على الاخر لانه ممكن يقطش الشعر. سيراميك افضل شيء. نلقط بهالطريقة هيك وبنبرمها برمي اثنين exactly، اللي وقعوا ما بيأثر. بما انه بتكوني قاعدة هون هتكوني انت هيك عم تاخديها لقدام 3 ثواني 4 ثواني بنفلتها، نرجع بنروح على اللي حدها، ناخدها كبيرة دوما مش صغيرة حتى ما تلك. نفس الطريقة برمي اثنين هيك، نرجع نفلتها، نغر عاملينها ضربة سشوار هيك طرفها. أنا اللي ورا هون اللي كمشن أنا كثير صعب عليك تلقطيها. بتحاولي بيجي الفير واقف هيك من هونيك، هيك هيك هيك، ايد وحدة تمشي فيه تمشي فيه بس. كمان هيدي نفس الشيء من قدام، جيبي ايدك هيك إذا عندك شعر قصير مثل هون حاولي خلي الطرف هيك ما تلفيه حتى ما يقصر الشعر. okay هي وهذه كانت فقرة اصنعيها بنفسك لليوم. بس هيك شوية جرأة يكون معنا، بس تلاقي انه شعراتك كتير حلوين بلا hair dresser. من الجميل أن نوظف إبداعنا ولمساتنا في أعمال الخير. ميثا بن جافلة بنت إماراتية مصممة مجوهرات، حطت كل التصاميم وأيضا هذه الأشياء في أعمال الخير. اليوم بنتعرف كيف وظفت المجوهرات وتصاميمها في أعمال الخير للناس اللي ما تشوف، واللي استوحتها أيضا، واللي كان لها العراب الخاص اللي هي يدتها. خلونا نشوف ويا بعض تفاصيل أكثر ويا ميثا بن جافلة. والحين وصلنا لمصممة مجوهرات الإماراتية ميثا بالجافلة، وبنتعرف أكثر كيف وظفت تصاميمها في أعمال الخير. يا هلا ومرحبا فيك. مرحبا. خبرينا عن عمرك أكثر ميثا. درست في لندن لمدة 4 سنوات Visual Communications Fine Arts، اللي هو a bit of graphics, illustration, fine arts, a bit of designs as well. كيف بدأت الفكرة؟ بدأت الفكرة مع اللي هي شريكتي في الشغل فاطمة الفلاسي. الحلو في بريل انه مو بفكرة واحدة، هي كانت من زمان تحب المجوهرات والذهب والشنط وهالاغراض، كانت كلها she collects من زمان، فقلنا ليش ما نسوي هالفكرة الى فكرة واحدة، والحمد لله انتجنا بريل. انزين، كيف وظفتي الاعمال الخيرية في تصاميم الذهب والالماس؟ الأعمال الخيرية الحمد لله لك يا رب في كل مكان في الإمارات الناس تتعامل مع أعمال خيرية، بس لاحظت ما عندنا توعية تكفي لهالشيء. فمرة من المرات كنت طالعة مع واحدة من أصدقائي، وصلنا عند ال elevator اللي هي النقاط اللي عند ال lift، قالت لي شو هالفصوص؟ فأنا استغربت إن هي ما تعرف شو هالنقاط، فقلت لها هذه بريل. فلما استغربت من هالشيء، ما في ناس عندهم توعية enough في هالشيء. فلما سوينا بريل بغينا نفهم الناس أكثر عن كيف بريل بدأت وكيف انتجوا هالشيء وكيف في ناس تقدر تقرا هالاشياء. ميثا، كيف وظفتي النقط اللي خبرتينا عنها الحين في المصعد في الذهب مثل ما شفته قبل شوي؟ خبرينا اكثر عن هذا الموضوع. النقط شوي تعبنا مع هالشيء، لان من بدينا هال business كان عندنا اكثر من خيار واحد، هل انتم تبغين تبيعونه من ناحية ال fashion ولا من ناحية اللغة نفسها؟ لان النقاط اللي على ال bracelets يمكن انت ما تلاحظين هالشيء، بس لهم size معين، اذا كانوا شوي اكبر ولا شوي اصغر المكفوف ما يقدر يقراها اذا كانت شوي اكبر ولا شوي اصغر، فكان عندنا رقم محدد او size محدد لازم نتبعه. سويتي لغة للذهب ايضا للمكفوفين، صحيح؟ لقيتي اي استحسان؟ لقيتي تشجيع في الوسط ولا لقيتي صعوبة في البداية؟ لقيت صراحة من الاثنين. من الاشياء اللي خلتني شوي اتعب ان نحن بدينا ب customized orders اللي هو بالطلب، تطلبين اسمك، اسم او تاريخ او اي شيء، فهذا الشيء شوي كان صعب عندنا في تصميم الشيء، لان لو كان كلمة معينة مثل حب او love كنا بنبيعه، نصنع من المئات ونبيعه، بس لانه customized شوي تعبنا من هالشيء. بس من الاشياء اللي خلتني اكمل انه مرة صادفت انسان مكفوف ما يشوف، كان اخو صديقتي، فيا صبي وحاول يقرا هذا وقرا الاسم كامل، وانا عارفه ان هالشيء المفروض يكون بهالطريقة، بس ما اثر فيه كثر ما هو قرا الاسم وانا ما كنت اقدر. نعم. بريل، لين وين تحبين او طموحك لين وين توصل؟ او هذا الصوت او هذه اللغة لين وين توصل؟ كل مكان ان شاء الله. الحمد لله وصلنا امريكا، وايد اماكن، الكويت، اماكن في الخليج، ومع دماس ان شاء الله بنوصل اماكن اكبر ان شاء الله. ان شاء الله، اتمنى لك كل التوفيق ميثا بالجافله. والحين بنتعرف اكثر انا والمشاهدين على المجموعة الموجودة من دماس ايضا ان شاء الله، وان شاء الله تقرون اكثر عن عالم بريل وتعرفون كيف كله بدا ان شاء الله. شكرا. شكرت. يا هلا مرحب فيك جهاد حويك من دماس. اهلا وسهلا فيكم، شرفتونا صراحة. بتشكر حضوركم ووجودكم معنا اليوم بهذه المناسبة كثير مميزة لنا. اشكرك جهاد. جهاد، خبرنا الحين عن النقاط الموجودة، عن الرسائل. هذه لغة للمكفوفين، صحيح؟ صحيح. خبرنا عن الرسائل اللي موجودة في هذا الذهب. صحيح، نحن صراحة اللي حبينا نعمله بهيدي المجموعة نعطي قد ما فينا ايجابية وامل بطبيعة الحال للمكفوفين واللي عندهم معاناة بصريه بشكل عام. نعم. فالكلمات اللي نحن طبعناها على المجوهرات كلها ضمن اطار الحب، السلام، الامل، العاطفة. نعم. دبي، الامارات. نعم. كلها كلمات فعليا نحن بالنسبة لنا بتعطي امل، بتعطي. نعم. انزين، لاحظت ان في هني نقط وهني موجود كلمة من صحيح. الرسائل السامية اللي خبرتنا عنها قبل شوي. النقط هي معنى الكلمة اللي موجودة ورا ولا هي كلمتين؟ نعم. لا، هي كلمة. هي كلمة واحدة. okay. بالفعل هي بالمبدا هيدي اللغة اللي اسمها بريل، لغة المكفوفين. صعب كثير على اللي ما هن نفسهم مكفوفين انهم يقدروا يفهموا شو المكتوب. واليوم اي شخص جاي ليشتري قطعه هديه لشخص كان مكفوف او لا، يعني بهمه يكون عارف معناها. فنحن اللي حاولنا نعمله انه على القفا تبع كل قطعه يكون مكتوب بالخط العادي معناها، فيقدر الشخص بطبيعة الحال انه يكون عنده يتذكر دائما لشو بترمز. على فكرة ممكن تجذب ايضا الاشخاص اللي مو مكفوفين، لان احس النقط جميلة على القطعة، يعني مو ضروري انه يكون الشخص مكفوف علشان يقتني هذه القطعة. 100%. بالعكس. خلينا نتعرف اكثر على فضل. الموجودين هناك. نحن نحن هذا اللي حاولنا نعمله بصراحة، انه نحافظ بطبيعة الحال على جمالية الموضوع. هذه قطعه مجوهرات، والسيدة لما تلبسها بدها تحس انه عم تتزين وعم عم تصير احلى. فاكدنا بطبيعة الحال انه يكون الشغل مثله مثل ال standard اللي دماس بتعمله لاي قطعه ثانية. فهيدي تصممت بمراكز التصميم تبعنا، تصنعت بمصانعنا بدولة الامارات، وبالتالي بتحمل كل القيم والجودة اللي دماس عادة بتتمتع فيها، فحافظنا عليها ضمن هودي. هذه مجموعة دبي لأنها من وراء مكتوب دبي. صحيح صحيح. فهيدي كلمة دبي بلغة البريل للي بيهمه يعرف يعني. جميل. نشوف اللي عقبها، ال stand اللي عقبه. okay، أيضا الذهب الأبيض. صحيح. مو بس الأصفر، لأن في محبين ذهب أبيض وأيضا أصفر وأيضا محبين للألماس. خبرنا عن هذه القطعة. نعم، هذه القطعة الكلمة تبعها أمل، hope. فحبينا مثل ما حضرتك تفضلت يكون التشكيلة بكل شيء كل للاذواق تكون قادرين نحن نامنها بهيدي المجموعة. هو فعليا كان الهدف انه نوصلها لاكبر عدد ممكن من الزباين، مش بس يلي طبعا عندهم حالات ان كان مكفوفين ولا ضعف بالنظر او اي شيء. نعم. فحاولنا اي شخص يلاقي شيء بيعجبه، وعملنا variety فيها اساور، فيها bangles، فيها necklaces مثل هون. نعم. خواتم، كل ال articles موجودين. والحمد لله ان شاء الله انه تكون عجبتكم، ان شاء الله الناس تقدر تشوف فيها نفس ان شاء الله يا رب الامل يلي نحن شايفينه. جهاد حويك، اشكرك من شركة دماس للذهب والالماس على استضافتكم لفريق برنامج الجمال اسرار، وايضا على الدعوة الجميلة. شكرا لك واهلا وسهلا فيكم. أسرارنا لليوم خلصت، ولكن تقدرون تتابعونا الأسبوع الجاي مثل اليوم علشان تعرفون أسرار جديدة للجمال نتعرف عليها ويا بعض. لكن أهم سر اللي تحافظين عليه هي الابتسامة. تمي مبتسمة، لأن بالابتسامة دوم بنكون أجمل. في أمان الله.